Salam alaikum. C'est Fernand Coulibaly, ancien footballeur international malien. Comment tu vas, mon frère? Bien, j'espère. Voilà, tu étais un défenseur qui me posait beaucoup de problèmes. Je préférais jouer avec toi que contre toi. Parce que tu n'abandonnais jamais. Même si on te passe, tu reviens encore. Tu reviens toujours, toujours et encore. Vraiment, c'est avec beaucoup, beaucoup, beaucoup d'honneur et de fierté que j'ai joué avec toi et contre toi. Vraiment, je te souhaite tout le meilleur. Vraiment. Et Ahmed Hassan, Saka, si tu as de leurs nouvelles, passe-leur mon bonjour, s'il te plaît. Ok? Tu étais un très grand défenseur, vraiment. Tout le meilleur. لا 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 دي مفاجآت فعلا. لا آه لا كولوبالي كان من حسن انا هقول لك ليه. احنا كنا بنلعب احنا الثلاثه. اول ما رحت انا دينيزلي واحمد كان في كوجالي, وبعد كده جبت السقه, وبعد كده احنا الاثنين رحنا جايبين احمد حسن من كوجالي. كان حصل زلزال في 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 كوجالي. أيوه. البلد اللي كان فيها احمد حسن. ف يعني حصل مشاكل في فريق كوجالي وكده. المهم جبنا احمد حسن معانا كوجالي, فبقيت انا والسقه واحمد حسن في دينيزلي في مكان واحد في نادي واحد يعني. وكان مين معانا رابع بقى؟ كان معانا بدره, خالد بدره اللي هو مدافع تونس. ايوه. فاحنا كنا رباعي وخامسنا كان كوليبالي. كوليبالي لان هو كان خمسه محترفين ساعتها. دلوقتي خلاص فتحوا, دلوقتي ممكن اللعيبه كلها من اجانب يعني. ايوه. فكنا احنا الخمسه المحترفين اللي في الفريق. فكنتوا مع بعض على طول. كنا مع بعض على طول. فكوليبالي طبعا ليه ذكريات جميله جدا معانا, وكان من المهاجمين يعني دمه خفيف جدا. ايوه. وبعدين سابنا بقى بعد اول سنه, راح ريزا سبور. فطبعا كنا يعني انا كنت بلعب بقى عليه, فكنت حافظينه من التدريبات بقى وكده. لكن من مهاجم يعني مهاجم المهاجمين المميزين جدا, وجاب جوان كتيره جدا معانا في دينيزلي يعني.